أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لا تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها مليا حرسا شديدا وأنا كنا نظن
فمن يؤمن بربه فلا يخاف بأسا ولا رهقا ومنا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة يسلكه عذابا صعدا وأن مساجد الله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه يقولون عليه قل إنما أدعو ولا أشرك به أحدا قل أملك لكم ضرا ولا رشدا قل فسيعلمون من يضعف ناصرا وأقل عددا قريب ما توعدون أم